بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها فقضاهن سبع سماوات في يومين ما شاء الله أحسنتم زينا وأوحى في كل سماء
فأنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. لا لا إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. ما شاء الله اعبد الله الله احد ما شاء الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. الله ما شاء الله الله ما شاء الله زين أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة ما شاء الله وكانوا بآياتنا يجحدون. ما شاء الله كانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. الله ما شاء الله وأما